السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بنكمل سلسلة الرسم بالألوان الأكريليك، واللوحة اللي قدامنا دي لوحة طبيعة صامتة بالألوان الأكريليك، ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. دي الأدوات المستخدمة في اللوحة. هنا أنا اللوحة الكانفاس أنا عملت لها خلفية قبل ما اشتغل من اللون الأبيض والأسود، اللون الجراي. وبعد كده بعمل الديزاين أو السكتش اللي أنا هعمله، أو التكوين اللي احنا هنعمله من الطبيعة الصامتة. بحدده كده بلون خفيف، وبعد كده هبدأ أشتغل عليه بقى تأثيرات الظل والنور، ونشوف هنعمله مع بعض ازاي. يلا بينا مع بعض. أخلص الرسم التكوين وهبدأ أشتغل بالألوان الأكريليك، ونشوف هنعمل التأثيرات الظل والنور ازاي. واسيبكم بقى مع راحة تنفيذ اللوحة، وأتمنى تعجبكم وتعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناة لو انتوا ما اشتركتوش، عشان يوصلك كل الدروس والفيديوهات التعليمية في الرسم والفنون التشكيلية. وأسيبكم مع اللوحة، ويا رب تعجبكم إن شاء الله.
هظهر بعض الإضاءات على التكوين ونشوف مع بعض هنعملها ازاي. واللوحة كده في شكلها النهائي، وأتمنى تعجبكم، وأشوفكم في درس جديد أو فيديو جديد من دروس الرسم والفنون التشكيلية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.